الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في أفضل حال إن شاء الله. وانتم تشوفوا هذا الفيديو، جيتكم بنوفل فيديو اللي راح نبداو بها لا دوزيام بارتي تاع دوزيام كور تاع لا فيكونداسيون. نبداو على بركة الله. في هاد لا بارتي دو كور راح نهضروا على لي زيتاب دو لا فيكونداسيون. برومييرمون قلنا باللي في هاد لو تيتر اللي لحقنا له، حنا لو تيتر اللي لحقنا له هو لي زيتاب اي كونسيكونس دو لا فيكونداسيون. نبداو بلا بروميير بارتي دو هذا لو تيتر هي لي زيتاب، ومن بعد نهضروا على لا على لي كونسيكونس تاع لا فيكونداسيون. صح؟ دوكا لي زيتاب دو لا فيكونداسيون يتريزوماو في هاد لي كات زيتاب: reconnaissance, adhérence, fixation, réaction acrosomiale, traversée de la zone pélocide et fusion des gamètes. معناتها تعارف la reconnaissance، تعارف l'adhérence، الالتصاق، fixation هي تثبت. réaction acrosomiale معناتها كاينه واحد لا رياكسيون تصرا، لا رياكسيون تاع لاكروزوم على بها يعيطوا لها رياكسيون اكروزوميال. traversée de la zone pélocide معناتها تجاوز تاع la zone pélocide زد بي. ou fusion des gamètes معناتها تلاحم تاع les deux gamètes. La première étape il y a la reconnaissance et l'adhérence des gamètes. Le spermatozoïde entre en contact avec la membrane plasmique ovulaire grâce à la libération des enzymes hydrolytiques contenues dans son acrosome lors de la réaction acrosomique. Cette réaction lui permet de digérer et de traverser les enveloppes entourant le gamète femelle. هنا واش هضروا كو هاد لو سبرماتوزويد يقدر يولي اون كونتاكت افيك لا ممبران بلازميك تاع لوفول، معناتها ممبران بلازميك اوفولار تاع لوفول، يولي اون كونتاكت معاها، يعني يولي فاس فاس مع هاد لا ممبران غراس ا كوا، معناتها بفضل طرح انزيمات هيدروليتيك. هاد الانزيمات هيدروليتيك وين نلقاوهم في لاكروزوم تاع هاد لو سبرماتوزويد lors de la réaction acrosomique. معناتها لا رياكسيون اكروزوميك هي طرح تاع لي زونزيم هيدروليتيك اللي راهم في لاكروزوم، عبيها عيطوا لها رياكسيون اكروزوميك، تدخل تاع لاكروزوم اللي هو اللي يطرح ليه هذوما لي زونزيم المسؤوله على يعني باش تخلي لا سبرماتوزويد يقدر يلحق الغشاء الهيولي تاع هاد البويضه. Cette réaction lui permet de digérer et de traverser les enveloppes entourant le gamète femelle. معناتها هاد لا رياكسيون تخليه ولا تسمح له انه يقدر يكسر، معناتها كيفاش يديجيري، يكسر معناتها ويقدر يجوز على هاد لي زونفلوب اللي راهم اوتور، اللي راهم حول لو غاميت فيميل. فهمتوا؟ هذه هي يعني هذا هو واش يهضر النص. هنا واش قال لكم بلي كاين دي زونزيم اللي راهم في لاكروزوم، غراس هاد لي زونزيم هيدروليتيك يقدر يجوز لو سبرماتوزويد على هاد لي زونفلوب اللي راهم اوتور تاع لو غاميت فيميل ويقدر يلحق بيهم للممبران بلازميك تاع لوفول. داكوغ؟ دوكا نزيدو نجوزو chez les mammifères reconnaissance et adhérence de spermatozoïdes à la zone pélocide. معناتها في لا زون بيلوسيد تما اللي يصرى لا reconnaissance تاع لي سبرماتوزويد. لا زون بيلوسيد grâce à des molécules spécifiques. la zone pélocide معناتها زد بي، هاي اللي زد بي permet la reconnaissance et l'adhérence des spermatozoïdes. معناتها في لا زون بيلوسيد كاين دي موليكول سبيسيفيك، معناتها كاين جزيئات خاصه ولا مميزه هي اللي تخلي ولا هي اللي تسمح لا ريكونيسونس اي لاديرونس، معناتها هي اللي تسمح التعارف والالتصاق تاع هاد لي سبرماتوزويد. لي ريسبتور اللي راهم كاينين دو سبرماتوزويد اللي راهم كاينين في الغشاء الهيولي تاع سبرماتوزويد اسور سا فيكساسيون على زون بيلوسيد. هذه واش نقصدوا بها reconnaissance, adhérence et fixation. معناتها هنا هاد لي موليكول سبيسيفيك هي اللي راهم كاينين في لا زون بيلوسيد، هما اللي يسمحوا بالتعرف والالتصاق تاع لي سبرماتوزويد.
ou les récepteurs de spermatozoïdes يعني اللي راهم كاينين في السبرماتوزويد هما اللي ياسوريو لا فيكساسيون تاع السبرماتوزويد في لا زون بيلوسيد. داكوغ، هادوما لي تروا فونكسيون وهادوما لي تروا موليكول هما اللي راهم ياسوريو هاد لي فونكسيون. معناتها لي موليكول سبيسيفيك تاع لا زون بيلوسيد راني نعاود بالعاني باش تفهموا مليح، باش كي تكملوا الفيديو تكونوا فهمتوا. لا زون لي موليكول سبيسيفيك اللي راهم كاينين في لا زون بيلوسيد هما اللي يعطونا لا ريكونيسونس اي لاديرونس. Les récepteurs les gagnent spermatozoïdes ont mal assuré la fixation dans le spermatozoïde sur ou bien à la zone pélocyte. D'accord? On saute. La fixation de spermatozoïdes à la zone pélocyte due à l'adéquation entre les récepteurs situés sur la membrane plasmique spermatique et les protéines de reconnaissance situées sur la zone pélocyte. هاد لا فيكساسيون تاع لي سبرماتوزويد تصرى وقت وين تصرى كيفاش تصرى كي ما بين لي ريسبتور اللي راهم كاينين في الهامليك، لي ريسبتور في لا زون في لا ممبران بلازميك تاع سبرماتوزويد نعيطوا لها لا ممبران بلازميك سبرماتيك، ou les protéines ou les molécules spécifiques اللي قلنا هضرنا عليهم من قبل de la reconnaissance اللي يكونوا situés في la zone pélocyte. هامليك هاي la zone pélocyte فيها des molécules spécifiques تاع la reconnaissance هما اللي يخليو مع les récepteurs تاع السبرماتوزويد اللي يخليو السبرماتوزويد adhérer à la zone pélocyte. Ça la fixation du spermatozoïde. La fixation du spermatozoïde à la zone pélocyte entraînant la réaction acrosomique ou acrosomiale. Donc حنا كي قلنا مقبيلات قلنا في لي زيتاب قلنا بلي عندنا reconnaissance adhérence fixation ومن بعد عندنا réaction acrosomiale. Le fait انه يتصرى la fixation تاع le spermatozoïde sur la zone pélocyte تما تصرى la réaction acrosomiale. La réaction acrosomiale واش فيها deux étapes. Fusion de la membrane externe de l'acrosome et de la membrane plasmique de la tête de spermatozoïde. L'étape l'oula. L'étape deuxième, formation des pores et libération des enzymes digestives de l'acrosome. Les deux enzymes les libérées l'acrosome هما الهيالورونيداز ou l'acrosine. D'accord, هادوما les deux enzymes. Donc نروحو نشرحو les étapes باش نفهمكم بيان. عندنا الاولى صبرا باش ما نغلطش. عندنا فيزيون دو لا ممبران صح. هاي ليك شوفوا هاوليك هذا هو لاكروزوم. هاي ليك لاكروزوم صح. لا ممبران انترن هاي ليك اللي جايه مقابله نوايو، هذا باسكو نوايو. هاي ليك لا ممبران انترن. لا ممبران اكسترن هي هذه اللي هنا هاي ليك. ومن بعد لا ممبران بلازميك تاع لا تيت دو سبرماتوزويد هي هاي ليك اللي راهي فيها لي ريسبتور صح. يصرى فيوجن ما بين هاد لا ممبران هاد لا ممبران. واش يتشكلوا لي دي بور هامليك لي بور دو لاكروزوم. كي يتشكلوا لي بور تليبيري لي هاد لي بور هما كي يتشكلوا يتليبيراو لي زونزيم ديجستيف. ما بين لي زونزيم ديجستيف اللي راهم يتليبيراو من لاكروزوم هما لو ديزولي لساني ويسق هيالورونيداز اي لاكروسين. داكوغ، هادوما لي دو زونزيم اللي يخرجوا من لاكروزوم. on saute l'étape اللي موراها digestion locale de la zone pélocyte. واش يصرى كو فهاديك البلاصه وين يتليبيرا هاد لي زونزيم تصرى اون ديجيسيون، معناتها تصرى تاكل تاع هاد لا زون بيلوسيد باش يقدر السبرماتوزويد يدخل. هذه هي لورونيداز. واش يدير ديغراد لاسيد هيالورونيك اللي كاين لي كونتين دون لا زون بيلوسيد. باسكو علاش في لا زون بيلوسيد كاين اون اسيد اسمو هيالورونيك، عيطنا له هيالورونيداز باسكو يديجيري ولا يديغرادي هاد لاسيد، سيتادير راهو يكسر ليه في لا زون بيلوسيد. هذا هو الخدمه تاع الهيالورونيداز. لاكروسين واش يدير لا ديسانتيغراسيون المهم معلومه صحيحه شدوا في المعلومه. ديسانتيغراسيون
désintégration de la zone pellucide. معناتها هنا que la zone pellucide تديتاشا من la membrane تاع l'ovocyte 2. D'accord? Pénétration de spermatozoïdes à travers la zone pellucide. خلاص c'est bon. هنا يصرى que la spermatozoïde يبدا يدخل في la zone pellucide. خلاص يديجيريها ويدخل فيها. Spermatozoïde dans l'espace périvétélin. هاوليك l'espace périvétélin هو اللي راهو entre la membrane plasmique تاع l'ovocyte 2 ou la zone pellucide. هذا هو l'espace périvétélin. Donc, la dernière étape, il y a fusion des gamètes. Chez les mammifères, c'est la fusion entre les membranes plasmiques de deux gamètes ou plasmogamie. Et la plasmogamie parce que la fusion cytoplasme, t'as gamète femelle et gamète mâle. Et la plasmogamie. Ça. Spermatozoïde dans l'espace périvétélin, c'est bon. A, le spermatozoïde c'est entre l'espace périvétélin ou l'acrosome ouvert là c'est parce que تفتح l'acrosome déjà lors de passage à travers la zone pellucide qui جاز على la zone pellucide l'acrosome اللي راهو كان هنا تفتح سي بون مفتوح راكم تشوفوا هنا غير لي بور داكوغ ومن بعد هذه في لا زون A دوكا في B واش مورينا l'établissement d'un contact. Donc, on a un contact entre les microvillosités de la membrane plasmique. Les microvillosités de la membrane plasmique ont mis en contact avec la coiffe post-acrosomienne. C'est bon, j'ai plus comme stylo, je te dis la coiffe. La coiffe post-acrosomienne تدخل avec contact avec les microvillosités de la membrane plasmique de l'ovule. D'accord? En bas, l'image C, fusion membranaire. Donc, c'est bon. La membrane de gamète femelle, gamète mâle, fusionne avec la membrane de gamète femelle. On va pénétration tangentielle. واش نقصدو بتانجونسيال هنايا لا بينيتراسيون ما صارتش بلا تيت ماشي الميكرو السبرماتوزويد زعما دوك هذا هو ستيلو سبرماتوزويد ما تدخلش بلا تيت هكذا نو دخل اكوتي دخل هكذا مايل داكوغ دخل tangentiellement pénétration tangentielle de la tête de spermatozoïde la tête دخلت tangentiellement et de la pièce intermédiaire. La pièce intermédiaire, tangentiellement. D'accord? La pièce intermédiaire sera une dégénérescence de celle-ci. معناتها تتحلل. هذه اللغة باللغة تقولوا تتحلل. Dégénérescence تتحلل. Dans le cytoplasme ovocytaire. معناتها la pièce intermédiaire كي تدخل هذه اللي هنايا تتحلل لهنا داخل لو سيتوبلازم تاع لوفوسيت. داكوغ جيسبر تكونوا فهمتوا فيزيون دي غاميت. وهكا نكونوا لحقنا لافين الفيديو. ان شاء الله نتلاقاو في لابروشين فيديو. اترككم في رعاية الله وحفظه والسلام عليكم ورحمة الله.